السلام عليكم الدراري. 6 ديال الصباح هادي، كيف ما كتشوفوا باقا الظلمه، كلشي ناعس. حنا غاديين من جديدة شي لكازا باش نصوروا لكم داكشي كيفاش كيدوز كامل من A zéro حتى الاخر. غادي نصور لكم الميزان، داكشي علاش حنا فايقين بكري وغاديين بكري. المهم نتلاقاو في كازا. الدراري جينا للمحطه دابا، طرا مشكل، ما لقيناش car اللي غيخرج مع 6 باش نوصلوا بكري. المهم نشوفوا لا شي حل، غنخرجوا معطلين، غنوصلوا معطلين، ولكن غنحاول نصور لكم داكشي ديال الميزان كيفاش كيدوز. ولكن صحابي ما عرفتش واش نصورهم ولا لا، حيت نوصلوا معطلين. شوف نوصلوا نشوفوا اش غنديروا. لا حنا وصلنا لكازا دابا، ولكن وصلنا معطلين، 9 دابا. ما عرفتش واش باقي الميزان ولا لا، ولكن كنظن باقي. الدراري الهدف ديالي من هادشي كامل هو نقدم لكم واحد المحتوى اللي غادي يكون نقي ان شاء الله، ونحاول inspirer الشباب والدراري يدخلوا le sport. المهم يبداو، حيت اي حاجة كتبقى تفكر فيها بزاف ما كديرهاش. المهم غير حاول تبدا، غتبدا كلشي غيتيسر من بعد ان شاء الله. اصعب حاجة هي تكون باغي توصل بكري باش تسجل كلشي والوقت كيجري، ال car تعطل والميزان ما بين 8 و 10. واخا تعطلش في الطريق الدراري، المدرب والدراري كانوا في الموعد ووصلوا وداز داكشي كامل بخير. المراحل ديال الميزان الدراري كتكون من ثلاثة المراحل. كتمشي كتدخل القاعه، كما تشوفوا كت confirmer ال combat ديالك، كتعطيهم السمية ديالك والكنية، كتوريهم ال combat ديالك امتى لعب واين combat هي وصافي، وكدوز للفحص الطبي. ومن بعد الفحص الطبي كتمشي دوز كدير الميزان ديالك. كانوا كيكونوا جوج ميزانات، انا ما عرفتش اليوم واش كانوا جوج ولا لا. المهم ميزان كتسيي فيه واش الميزان ديالك هو داك، وكتمشي للبلاصه الثانية اللي فيها الميزان باش كتحط الميزان ديالك باش كدوز صافي، وكت confirmer ال combat ديالك باش كتلعب في العشية. شوفوا معايا هاد اللحظات هنا فين كتبان تماره والريجيم القاسي ديال السيمانات اللي فاتوا، وكيبداو يدخلوك اسئلة ديال الشك، حيت الخصم الاول ديال الملاكم هو الميزان. هذه هي اللحظة اللي عليها كل شيء، فاش كتكون كتسنى نوبتك باش تطلع في الميزان. هنايا رايان غادي يطلع في الميزان وكيشوف راسو وجاب الميزان. الحمد لله كلشي توفق الميزان وجاب الميزان ديالو. واش الدراري توفيق فين عشيت؟ اوه كليشي شي لعيبة داو معاك كليشي شي البارح. يلا مشي. تعشيش بالكبشه. طرشوا له كليشي شي لعيبة. فينا والو، فينا والو، 50 كيلو. مبينو كيتسناو فينا نمشيو فترة. اما جايين باقي نشوف اجي كنجرس عرفت. الله حشوم على انس. الدراري دابا غنمشيو نفطروا مع vlog جديد. ما تسمعونيش راسكم. عبد الله vlog. فطروا الدراري، ها هو ادم صاحبي. راه مالك ادم. كلمة. اشحفنا خوتي باش جينا والله تشحفنا. اصلا انا من 6 الصباح حتى 9، 9:30 دابا عاد وصلنا. المايك دور لي. هاي القاعة، دور لهم قاعة الدراري، هاي القاعة زين، قاعة ديال ال boxe الدراري ديال كازا. المهم الدراري شوف نمشيو دابا نفطروا كاش البيضات، ناخذوا لك شي خبزه، كاس ديال اتاي، من بعد ناخذوا البنان والتمر وداك الشيء صافي. شنو بغيتي دير مع البيض؟ ولا انا ما عنديش مشكل. عطيني بيض. راك شبان. des fromages حمر، هادشي قال لي سي بشحال، جوج بيضات مسلوقين، بيض فرماج حمر. مسلوقين. وشي خبزه وشي حاجة نشرب معاها عشان نفرق. السلام عليكم اولا. قول لي شنو تاخذ في الفطار؟ غناخذ اربعة انت لاعب البيضات. في العشية شنو تاخذ؟ غناخذ اربعة البيضات محركين، وغندير معاهم 3 دراهم فرماج حمر و2 دراهم زيت العود ياك، ومعاهم خبزه دقيق قمح كامل، دقيق force ياك، دقيق ال force الابيض، حيت ال force كيعطيك l'énergie صافي، وكاس ديال شي مسوس ان شاء الله. ومن موراها عاد باش نصوروا لكم، بقاو معنا. ايش تاخذ دابا انت؟ غناخذ ثلاثة لاعب البيضات في العشية. قايله وشي 3 دراهم ديال الكاشير لانشون. لا كاشير ما خدامش. لانشون ناخذ التمر ضروري، بنان. لا داكشي خليه. هذاك الشيء غتكون واجد ياك؟ غتكون واجد في صح. العشية؟ نكون واجد ضروري، كاين الرباح. تاكل في الرياض. شحال زوينة ما تكونش ما لاعبش اصاحبي. شحال زوينة بالعكس اخويا انا. باقي الوقت. نسوي زايد نلعب انا متحمس. كاع هكاك، ولكن باقي الوقت، اللهم عيش. باقي شهر. محدك لا باقي جوج سيمانات. باقي شهر. ولكن الرباح راه كاين، ها هو توفيق توري، اجي رايان. هذا شي كاو ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. باذن الله بجد. المهم اليوم غنربحوا 3-0، 3-0 ولا شي KO. المهم دابا غنسخنوا مورا les étirements ونطلعوا عند السي شعيب وينصحنا وندخلوا نطلعوا هذيك. المهم انا وياه لاعبين نفس الماتش، كل واحد يكوتشي مدرب، كل واحد يتصور فيديو بوحدو، فهمتي؟ حنا قبوح شوية. اللهم يسر، الله يسر الدراري ان شاء الله الرباح باذن الله. مزيان مزيان، voilà voilà راهي si si، voilà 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 مهندس، voilà حسب لي، زيد راه، voilà زيد، voilà مزيانه، صافي ريح، دور دور في ال ring دور، voilà مزيانه مزيانه مزيانه، voilà voilà مزيانه توفيق، voilà توفيق مزيانه. oui oui رول زنقه. voilà توفيق. الخوت، هاد اللقطة اللي كتشوفوا فيها دابا هي غتكون النهاية ديال ال vlog. وصلنا لاخر الفيديو. كيف ما كتشوفوا، نضادر تهرسوا ليا، التليفون طاح ليا، تخسرت ليا l'afficheur. هاد النهار هذا كان طويل طويل بزاف بالنسبة ليا، يعني واحد فايق من 6 الصباح تقريبا، رجعت للجديدة شي 7 العشية تقريبا. وهادشي بداو بزاف المشاكل من الصباح، ال car اللي تعطل علينا، التليفون عمر ب stockage، نضادر تهرسو، التليفون تخسرت ليه l'afficheur. ولكن هاد التمارة كاملة اللي طرات، حاجة واحدة خلاتني نبقى positif ونفرح، هي ان الدراري بثلاثة ربحوا الحمد لله، ريان وشوفيق والدري واب. مشينا جبنا الرباح من كازا وجينا الحمد لله. هادشي اللي خلاني فرحان و motivé وما حسيتش كاع بداكشي اللي طرا ليا الحمد لله. ملي كنشوف الدراري خوتي ماشي صحابي فرحانين وجايين رابحين من بعد ما ضربوا شمارة تريناو العام كامل، الحمد لله. الله يوفقهم في ال combat الجايين وان شاء الله غادي يكون خير. هاد ال vlog الخوت كان غيكون شرح شقني اكثر، وكنت غادي نشرح لكم بزاف ديال الحوايج فيه، وغادي نجلس قدام الكاميرا ونبقى نشرح لكم. ولكن الخوت كيف ما كتشوفوا وكيبقى درس هادشي وكيبقى expérience. ان شاء الله ال vlogات الجايين غيكونوا احسن وحسن بزاف، اللي غادي نحاول نصايب بزاف ديال الحوايج فيهم باش نحط لكم واحد ال qualité اللي زوينة ونحط لكم واحد الشرح اللي زوين ونبين لكم كل شيء. شكرا لاي واحد وصل لهاد اللحظة في الفيديو، كنبغي نشكركم بزاف، وبالدعم ديالكم نتوما ان شاء الله غادي نطور بزاف ديال الحوايج وغادي يولاو شي حوايج اللي زوينين بزاف ان شاء الله. المهم خليكم مع ال vlogات الجايين والفيديوهات الجايين غيكونوا محسن بزاف. وخا هاد ال vlog تا هو جا زوين، ولكن مازال vlogات زوين. كل فيديو في ال chaîne ان شاء الله غادي نكون نطورو، كل expérience غادي تعلمنا شحال من حاجة، كل درس كيعلمنا الخوت. المهم هذا ما كان، تهلاو ونتلاقاو في فيديو جديد.